عندنا في كوكب مغامرات يقول لك خير الكلام ما قل ودل. الله يعطي جد ابوك الدل. لو في بلاصتك ما كنهدرش انا كاع. واللي باغي ال buzz على ظهورنا يتكلم علينا. وراه حتى انت في طبق اليوم ما سمعناش بك. بغيت نحط لك ديال كازا ولا ديال جيم ولا ديال ايش بالضبط؟ ادخل سوق راسك، انت بعيد عن هذا الشيء كامل. خليك تصفق تصفط اغاني وتقول لل fans تخلع بيهم. ما انا ما عندك ما تخلع بيا. راه هذا غني نخليك ما تنعسش الليل، حق الله العظيم. السلام الله عليكم الخوت. باطمانه مالك يا صاحبتي؟ كثرتي على راسك اكثر من القياس. واش تيقتي راسك؟ ضحكنا معاك في story فيه 2 ثواني ولا 4 ثواني، بغيتي تكثري. ها انت اللي كتقلبي على ال buzz، انا ما كنقلب على ال buzz لا والو. انا فيديو صغير فيه 4 ثواني لحتي وسكت.